حابة نقولها، والله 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 غير اني عن بالي واش راني نهضر صح، الا من رحم ربي اللي راهو عنده شوية ضمير وقاري هذا الشيء وعنده شهادات كيما انت استاذ. بصح يعني الاولياء لازم يعرفوا، والدراري صغار ما نقدروش نلوموهم، راهم حابين ينجحوا بركة. ولا كيما قالت لك مفيدة قبيلة، ما قراش عام كامل، بقاو هذوك 15 يوم، يا بابا دوك يقتلني، ماما دوك تقتلني، ايا ندخل ندير les cours باش زعما في مخه يقدر لها. non، ما تقدر لهاش، تبدا من بداية العام ولا ما تقدرهاش ولا ما تفزدش دراهم باباك ودراهم ماماك. وانتم يا اولياء لنا الكرام، انا واحدة من الناس عمر والدي ما بعتوني نروح نقرا هكاك les cours عند واحد بلا ما يسقسيو عليه وبلا ما يشوفوا الشهادات نتاعو. درك الوعي نتاعكم راه في يديكم.